بلا رشوة ولا وساطات، الجمعية الوطنية لحاملة المسؤولين بالورق الممنوحة والمعركة المحلية لا زالت مفتوحة ونون الدين. تحية كل التحية لكل الأحرار، لكل الشرفاء، لكل المناضلين الأفضل، لكل أحرار هذا الوطن الجريح. انسجاما طبعا دائما وخلاصة الجمع العام المنعقد يوم 31 شهر 5 2013. طبعا الجمع العام انعقد طبعا نتيجة مجموعة من الحوارات الماراثونية الذي طبعا خضناها كفرع ولاد السدود على المستوى الجماعة القروية لولاد السدود وقيادة ولاد السدود لهذه الأخيرة. طبعا الحوار كان فارغ المحتوى، كانت وعود تعطى للجمعية فقط من أجل إخماد النضال المستمر من أجل حق في التنظيم والحق في الشغل، باعتبارنا دائما حاملين الشواهد والدبلومات من داخل المنطقة ديال جايو. لكن دائما ندين بشدة كل السياسات وكل المقاربات القمعية الممنهجة من داخل المنطقة ديال جايو في التهميش والإقصاء الأبناء ديال المنطقة ككل، من طبعا من الوظائف ومن الصحة ومن التعليم ومن البنية التحتية والمواصلات وكل المرافق العمومية من داخل الدواوير ديال ولاد السدود وكذلك وسط المدينة ديال مدينة جايو. وبالتالي كفرع ولاد السدود نتيجة كما قلت مجموعة ديال الحوارات الماراثونية اللي فارغة المحتوى، كانت مجرد وعود على الأوراق، مجرد وعود شفوية، إلا أنه سرعان ما بات بالملموس هذيك الخطابات الجوفاء وهذيك الوعود الفارغة كنلمسوها اليوم في هذه المعركة النضالية ديال فرع ولاد السدود، لأنه كما كنلاحظوا جميع الأبواب ديال الجماعة ديال ولاد السدود مبلعة في وجه المعطلين والمعطلات من داخل المنطقة. وبالتالي كنتسائلوا فين هذيك الوعود، فين هذيك الخطابات، فين هذيك غادي نديروا لكم وغنلقاو لكم الحلول كفرع ديال ولاد السدود، باعتبارنا كما قلت دائما حاملين الشواهد. وبالتالي هاد الناس كيحاولوا كل مرة ينتجوا لنا خطابات، كل مرة يبغيو يعطيونا وعود، فقط هاد الوعود من اجل اسكات الصوت ديال الجمعية، من اجل التمويه، من اجل انهم يصبغوا المشاكل اللي كنعانيو منها كحاملين الشواهد. وبالتالي الجمع العام قرر خوض اعتصام انذاري لمدة 48 ساعة من داخل الجماعة القروية لولاد السدود. وكذلك في اطار الجمع العام المنعقد ستكون هناك خطوة ثانية. الخطوة الأولى تم الإعلان عليها اللي هو كما قلت اعتصام انذاري، لكن الخطوة الثانية ستكون معركة غير معلنة من داخل الفرع ديال ولاد السدود، وطبعا ستكون أكثر تصعيدا من أجل انتزاع أو طبعا من أجل حوار يسعى إلى حوار مسؤول على أرضية المذكرة المطلبية اللي مرفوعة على المستوى الجماعة والقيادة وكذلك على المستوى الإقليم. وبالتالي نتشبث كفرع ديال ولاد السدود بحقنا في الشغل والتنظيم، ولن نتنازل بأي أشكال من الأشكال وأي وعد من الوعودات وأي خطابات من الخطابات إلا إذا كانت ملموسة واقعية بدون مزايدات، بدون إخماد صوت المعطلين. وبالتالي نضالنا مستمر وسنبقى استمرارا في كل أشكال النضالية حتى انتزاع كل المطالب العادلة
والمشروعة، وبالتالي كنلاحظوا بأنه المنطقة ديال زايو ككل سواء بالدواوير ديال البوريمي ولا الدواوير ديال عين الديب ولا ديال المسوسات ولا طبعا ديال ولاد المريض ولا كل الدواوير ديال المنطقة ديال ولاد ستوت كتعيش واحد التهميش خطير ممنهج، حتى ابسط كما قلت دائما ابسط انهم يربطوا القرية بالمدينة غير بالمواصلات غير بالطريق مازال كنلاحظوها. وهناك طبعا الاستفادات ديال اللوبيات ديال الفساد ديال المعامل وديال المقالع اللي طبعا كنلاحظوها من داخل الاراضي ديال ولاد ستوت، وبالتالي الاستفادة ديال ابناء المنطقة ما كاينش بالبتي والمطلق. وبالتالي نقول بان المعركة ستكون اكثر تصعيديا من الخيام والجبد حتى انه يحققوا لنا المطالب العادلة. حنا كمعطلين ديال ابناء المنطقة من 96 مازال ما استفدناش مع ابسط الشروط ولا ابسط المكتسبات اللي تعطات على المستوى الوطني. وبالتالي لماذا المعطلين ديال هذه المنطقة كتمنج علينا الاسلوب ديال الاقصاء والتهميش بكل الوسائل ديالو؟ وكاين واحد المقاربة، نقول دائما مقاربة قمعية على الابناء ديال المنطقة سواء المعطلين ولا من غير المعطلين. وكنلاحظوا بالبتي بالملموس فاش كنديروا الشكل النضاليات ديال المعطلين يمشي يجيبوا لنا الصفيطات. جيتو انا بقناع في الاول، جيتو بواحد القناع ديال الحوار وديال الاسلوب وديال النقاش، ولكن الحقيقه هي هذه اللي كدير، هذه هي الحقيقه اللي مسؤولين. الا غادي نزيدو نصعدو ونستافدو الا تقبلتي معنا ولا حسبنا له ولا درسنا ولا كلشي داز علينا. دابا المسؤوليه ماشي اللي كدير القناع اللي جيت فيه الاول ماشي والو، قايد يمشي بحالو، قايد يمشي بحالو، ما دار والو ما دار والو، ما دار والو، قايد يمشي بحالو، ما دار والو ما دار والو، قايد يمشي بحالو، قايد يمشي بحالو، ما دار والو ما دار والو، ما دار والو ما دار والو، قايد يمشي بحالو، قايد يمشي بحالو، ما دار والو ما دار والو. تحية نضالية مجددا من داخل جمعية المعطلين. الاسلوب اللي كيتعامل به هذا القائد يمشي يتعامل مع الناس اللي كيتراموا على الاملاك العموميه، الناس اللي كيسرقوا البلادات، الناس اللي بناو التجزئات، الناس وكنقولوها غادي نعاودو نكرروها، الناس اللي كلاو الجبال وحفروا الاراضي وصلوا حتى الفرشات المائيه اللي كاينه تحت الارض. شتي القايد لافتة ديرو جاتو، لافتة بسيطة بغا يقلحها المعطلين اقل ما نملك. هادشي اللي كنملكو في الجمعيات المعطلين واللي عندنا ما عندنا والو وما عندنا ما نخسرو. جانا السي القايد بين الاف الاقواس وقوس، جانا في الاول بواحد القناع باشوش وكيضحك وكيبتسم كيقول لك الخوت شنو بغيتو حوار، لكن الحقيقه ديالو ماشي هي هذيك. كيتعامل مع الجمعيه بديك الاسلوب القمعي ومازال كيتعامل بها. هو قائد يتحمل المسؤوليه حل المشاكل ماشي غير ديال المعطلين. احداث الساكنه ديال الدوار ديال ولاد ستوت ماشي غادي يبقى يمنهج هذيك الاسلوب القمعي والاسلوب الاستفزازي، وكنعتبروه اسلوب استفزازي وكنحملوه المسؤوليه، لاننا غادي نصعدو وغادي نزيدو نصعدو. وكما قلنا في البدايه ماشيناش نعرقلو وماشيناش باش غيلصقوا لنا شي مفاهيم ولا غيلصقوا لنا باننا كنعرقلو السير العادي ديال اي مؤسسه ديال الدوله. حنا معتصمين برا ماشي لداخل، معتصمين برا وما دخلناش لداخل وبالإضافة